بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة البابا كرولوس ومريمين العجايبي. النهاردة هنتكلم عن معجزة جميلة جدا جدا من معجزات الشهيد بشوي من شهداء طنطا. بس قبل ما نتعرف على معجزة النهاردة، ياريت اللي بيسمعنا لأول مرة يدعمنا باشتراك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل إشعار بتقدمه قناة البابا كرولوس ومريمين العجايبي. تعالوا بينا نتعرف على معجزة النهاردة بتقول ايه. معجزتنا النهاردة بتحكيها واحدة من مدينة السادات، بتقول ان هي كانت حامل في الشهر السابع وحست بمغص شديد جدا، وقررت ان هي تروح للدكتور هي وزوجها عشان تطمن. بتقول لكن فجأة بعد حوالي ربع ساعة حصل لها نزيف شديد جدا جدا، وصل معاها لدرجة ان هي ما كانتش قادرة تشوف بعينيها بعد ما النزيف ده حصل. طول الكلام ده حصل اول يوم صوم الست العذراء مريم، يوم 7/8/2017. راحت للمستشفى في مدينة السادات، لكن المستشفى رفضت الحالة لخطورتها جدا، فأخدها جوزها وراحوا المستشفى 6 أكتوبر عشان الإمكانيات متوفرة فيها أكتر شوية. أول ما الدكتور كشف عليها قال لها إن الجنين اتوفى وحالة الأم خطيرة جدا، واتصل بالطبيب الاستشاري، لكن الطبيب ده رفض حالتها في البداية، لكن وافق بعد ما عرف السن والظروف اللي هي فيها، وقال أنا هشتغل وربنا موجود، لأن الحالة وصلت المستشفى خلصانة. وأكد إن جوزها لازم يوقع على إقرار باحتمالية إن هو يشيل الرحم، وإن حدوث وفاة أمر وارد، يعني ممكن الأم تتوفى أثناء العملية. بتقول وكان التشخيص ان ارتفاع شديد في ضغط الدم ادى الى انفجار المشيمة مع نزيف حاد وانيميا حادة وتسمم حمل بسبب موت الجنين في بطنها. وطلب الدكتور منهم ان هم يستنوا شوية، يعني ما يتمموش اجراءات دفن الطفل، لان هم احتمال كبير ان هم يعملوا يبقى دفن الطفل ودفن الام، ما يخلصوش الاجراءات يعني بتاعت والاوراق بتاعت دفن الطفل من المستشفى، لان ممكن يخلصوا الورق بتاع الاتنين مع بعض. بتقول بعد ما دخلت اوضة العمليات كانت محتاجة دم كتير جدا جدا بسبب النزيف اللي حصل، وبتقول اخدت حوالي 37 كيس دم بخلاف البلازما وحاجات كتير جدا، والسيولة اللي ما توقفتش. بتقول واجزاء تانية من الجسم كان الدم بيتجلط فيها. بتقول بعد مرور 5 ساعات في غرفة العمليات خرجوها على العناية المركزة، وبعد كده الدكتور قال لهم يعني بعد ما طلعوا من أوضة العمليات ان الحالة حصل لها فشل في وظائف الرئة والكليتين، وحطوها على جهاز تنفس صناعي، وحالتها كانت سيئة جدا جدا. الموضوع بالنسبة للأطباء قالوا له ان هو مسألة وقت مش اكتر. بيقول في الوقت ده يعني ناس كتير سمعت باللي حصل وبحالتها، وناس كتير كانت بتصلي علشانها وبتطلب من اباء كتير ان هم يرفعوا ذبيحة باسمها في اكتر من كنيسة. وطلبت في اليوم ده اخت جوزها من ابونا دانيال ابو الشهيد بشوي انه يطلب من الشهيد بشوي ان يشفع ليها عشان تحصل لها معجزة. بتقول في اليوم ال 12 من وجودها في العناية المركزة كان كل الأطباء اللي بيشرفوا على حالتها من أطباء العناية والكلى والجراحة أجمعوا إن الحالة بقت سيئة جدا والأمل ضعيف جدا جدا، وإن هم هيشيلوا الأجهزة في نفس اليوم ده، لأن هم مش شايفين تحسن ملحوظ خالص، وإن يعني مش شايفين إن وجودها في العناية وعلى الأجهزة التنفس الصناعي ليه فايدة، بالعكس يعني مفيش استجابة ولا اي تطور خالص في حالتها. بتقول لكن ربنا استجاب لصلوات كل اللي صلى من اجلها يعني، وفي نفس اليوم ده بتقول ان هي حلمت بالشهيد بشوي، وكان معاه كمان الشهيد عصام اللي هو من شهداء ليبيا. بتقول يوميها جات اخت جوزها في الزيارة، وكانت جايبة معاها طاقية ابونا فانوس وستر بتاع القديس ابو سفين وصورة كمان للشهيد بشوي. تقولوا بعدها شوية هي قالت بالاشارة ان هي عايزة ترجع يعني تتقيأ، اللي هي الست اللي هي على اجهزة التنفس الصناعي.
وفي الوقت ده لغوا باقي الزيارة وقالوا ان الحالة تعبت وهيشيلوا جهاز التنفس. بتقول بعد ما شالوا الجهاز هي اتقيأت كتير كتير جدا، يعني رجعت كتير جدا جدا، وبعد كده اتكلمت. الدكتور استغرب ان هي اتكلمت وسألها انتي كويسة؟ قالت له اه انا كويسة. وبعدها جالها اكتر من دكتور عشان يطمنوا على حالتها. وكمان جه الدكتور بتقول اللي تعب معاها جدا جدا واللي عمل لها العملية اللي هو تابع حالتها من الاول، وقالت له شكرا يا دكتور انا تعبتك معايا. فقال لها كده باللفظ الصريح ما تخليش حد يشتغلك ويقولك انه تعب معاكي او عملك حاجة، ده لا شغل دكتور ولا امكانيات مستشفى. قال لها ده ربنا يا بنتي، انتي حصلك معجزة. بتقول كل الكلام ده قاله الدكتور، مع العلم يعني ان الدكتور ده مش مسيحي. بتقول اثناء الغيبوبة بتاعتها شافت الشهيد بشوي دكتور، يعني كأنه دكتور شاب واقف معاها في الأوضة عند راس السرير بتاعتها وبيعالجها. وبعد 3 أيام وهي برضو في الغيبوبة حلمت ان هي جنب كنيسة وحواليها صحراء وجبال كتير جدا، وفي واحد كبير في السن ماشي بعيد. تقول ان هي جريت عليه وراحت له وقالت له انا تعبانة قوي، فطبطب عليها وقال لها اطمني يا بنتي. فبتقول اترميت عند رجليه فلقيت علامة المسمار في رجليه. بعدها قال لها كفاية كده. بتقول في اليوم ده خرجت من العناية لغرفة عادية. وفي نفس اليوم ده جالها كتير من الآباء الكهنة يعني زاروها ادوها صورة للعذراء والبابا كرولوس. وكمان في أب كاهن ادى لوالدتها إزازة زيت للعذراء اللي هي من كنيستها في بورسعيد، وقال لها كده يا عذراء ارشميها انتي. فوالدتها مسكت ازازة الزيت ولسه تفتحها يعني عشان ترشم بنتها، فلقت ان الازازة فاضية، وبصت على بنتها لقت الزيت موجود على راسها وان هي مرشومة بالزيت. بتقول وهي ربنا اتمجد معاها وحصل معاها معجزات كتير جدا في الفترة دي، وخرجت من المستشفى يوم عيد العذراء بالظبط. بتقول هي كده دخلت المستشفى اول يوم صيام العذراء وطلعت يوم عيد العذراء مريم خرجت من المستشفى. بتقول بعد خروجها من المستشفى راحت هي وجوزها عشان تزور اختها اللي موجودة تزور اخت جوزها اللي موجودة في طنطا، ويعدوا على الكنيسة يزوروا مزار الشهيد بشوي ويصلوا وياخدوا بركة هناك. بتقول كانت الساعة 10:30 بالليل والكنيسة تقريبا بتقفل الساعة 9. وعدوا على الامن رفض ان هو يدخلهم خالص وقال لهم ان الكنيسة خلاص قفلت. حاولوا ان هم يتكلموا معاهم ويطلبوا منهم لكن مفيش فايدة. فقالت لجوزها كده اكيد الشهيد بشوي هيتدخل وهيدخلنا. بتقول فعلا بعد شوية مش كتير خرجت تصوني من جوه ما يعرفوش هي مين دي، وسألت الامن في ايه. فردت الست دي قالت لها ان هي حصل معاها معجزة وعاوزة تدخل تصلي وتاخد بركة الاجساد من جوه. وفعلا استأذنت لهم تصوني دي ودخلوا واخدوا بركة وصلوا قدام صورة وجسد الشهيد بشوي. وبتقول كانت فرحانة جدا جدا ان هي اخيرا ربنا حن عليها واداها الشفاء بشفاعة الشهداء دول. وبتقول ان هي كانت بتعمل غسيل كلى 3 جلسات في الاسبوع بعد الموضوع الازمة الصحية دي، عشان حصلت لها عملت لها يعني حاجات في الكلى بتاعتها. بتقول عملت عينة من الكلى والتقرير كان بيقول ان الامل ضعيف ان هي توقف الغسيل لان حصل تلف في اكتر من 50% من الكلى، والمفروض في الوقت ده ان هي تعمل زرع كلى او تكمل بقية حياتها تغسل تعمل غسيل كلى يعني. بتقول لكن ببركة وشفاعة وقوة كل القديسين اللي هم طلبتهم ووقفوا معاها وعملوا معاها حاجات كتير جدا، بتقول ان هي وقفت الغسيل والنسب اتحسنت نسبيا وعندها ايمان قوي جدا بربنا انه هيكمل معاها ويشفيها بنسبة 100% بشفاعة القديسين اللي وقفوا معاها وعملوا معاها معجزات كتير جدا، وعلى رأسهم الست العذراء مريم
والبابا كرولوس ابونا فانوس وابو سفين وابونا فلتاؤس والشهيد بشوي والشهيد عصام وكل الشهداء والقديسين اللي الناس كتير جدا اثناء ما هي كانت في العملية والعناية كانوا بيطلبوا من القديسين دول عنها وكانوا بيتشفعوا ليها. بتشكر ربنا ان هو وقف معاها جدا ووصل بيها للمرحلة دي. بركة وشفاعة كل الشهداء والقديسين تكون معانا امين. كده بنكون وصلنا لنهاية معجزة النهاردة. ياريت تقولوا لنا رأيكم في التعليقات، ولو عجبتكم المعجزة ياريت تدعمونا بلايك وشير عشان غيرنا يستفيد، وارجوكم اذكروني في صلواتكم. سلام.